كيف حالكم اخواتي؟ ان شاء الله بخير، طمنونا عنكم. معكم حازم ابو عزام وجيتكم فيديو جديد. هلا نحن ما لنا ضد النجاح ولا لنا اعداء النجاح، بنحب نشوف ابناء بلدنا ناجحين وصايرين فوق فوق كتير. بس اذا اشخاص ما عندهم الموهبة وما عندهم صوت وما عندهم اداء، لا تدخلوا ولا تعذبوا معلقكم ولا تعذبونا ولا تجلطونا ولا تخلونا نحكي عليكم. عرفتوا علي شلون؟ اذا مالك مشترك في القناة انزل اشترك. وقبل ما نبلش الفيديو خذ لك كاسة نسكافيه معلم وحبة حمضة، لاني بدها تحمض معدتك من الفيديو. واذا ما شاهدت الفيديو للاخير راح ازعل منك، وما تفهم شيء اذا ما شاهدت الفيديو للاخير. عرفت علي كيف؟ شاهد الفيديو للاخير بتفهم وبتعجبك الحلقة 100%. Nice Nice. هلا قبل ما نبلش بالفيديو، ميمي حابة تسلم عليكم، إلها ساعتين عم تدحوش فيني. قولي لهم نياو. مو هيك، دبيت، هدي، زلي، بطلنا ها، روحي. هلا سمعنا انه زير النساء منزل فيديو كليب جديد. عرفتوا عن مين عم بحكي؟ اكيد عن وائل، بس مو وائل كفوري، ها ديروا بالكم، هذا وائل تبع نيمار ونورس، اكيد عرفتوه، اللي فات على خط الغنى جديد معلم وعمل لي فيها وائل كفوري. ايش رايكم؟ بقى خلينا نشوف غنيته مع بعض ونشوف وائل كفوري الجديد الطالع هلا ايش عم ينزل. اوف ايشو هيك؟ لك هذا جاي ينزل غنية ولا يلعب طمامة خيو؟ خلص خلينا نروق، لساتنا بأول فيديو، لسه بداية الرقص حنقلة خيو. رواق رواق، خلينا نكمل يلا. لك يا شباب بدكم الصراحة، أنا اللي شاغل بالي هذا شلون هيك عم يمشي مطمش عيونه وبكل ثقة معلم، هيك ماشي وبكل ثقة ويعطيه حقه. ما بعرف معقول عم يمشي بإحساسه؟ هاي إذا كان عنده إحساس يعني. طبعا شلون هيك عم يمشي بكل ثقة ما بعرف، ما يتفشكل له بشي شغلة يعبينا الأرض في فيديو الكليب بيطلع فخامة. مرقة سما وهيني أنا حامل حنان الكون، يا عرق عيني احملها خبيها بين جفون. لك يا سيدي فعلا حنون حنون، وقلبك لله، قلبك لله كتير. لك أنا مو قلت لكم حنون حنون وقلبه لله الزلمة؟ يا أخي ما في أحن من قلبه. خلونا نكمل غنية هلا. يابا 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 يابا. شو ايه اللي يملي كم واحد من الحارة من عندك وجاي تصور لي فيديو كليب؟ والله هيك ما يمشي الحال. بعدين كل هدول ما قدروا يمسكوك؟ نعم يا سادة، إنها قوة الحب. نعم، إنه هو العاشق الولهان أو العاشق الخريان. شو بني أنا مركز على الفيديو كليب أكتر من الغنية. يلا سيدي ما علينا، خلينا نكمل لنشوف آخرتها. يابا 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 يابا. عفوا عفوا يا شباب، ما قدرت امسك حالي، بس ذكرني بزهرة بباب الحارة هاي تبع ابا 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 يابا يابا يابا. حسبي الله ونعم الوكيل. خلينا نكمل، خلينا نكمل نشوف. ليك واخيرا بينت، هاي هي البنت يلي بدي اشعل النار عشانها، وهاي هي البنت يلي كرشي كرشي لا كل شي كرمالها بهون. اخ ومن الحب ما هبل، قصدي ما قتل. خلينا نكمل لنشوف. هلا انا ما فهمت، هن جايين يحبوا يصالحوا بعض ولا جايين يصلحوا سياراتهم؟ يعني وائل بشرفك ما لقيت غير هالمكان تصور فيه فيديو كليب؟ تركت كل الاماكن الحلوة والراقية والجميلة والمرتبة وجيت لي على محل مكنسيان تصور فيه؟ هلا هي والله ما هي حلوة منك، اما اذا اوفر لك واريح لراسك معلم واخف تكاليف شي تاني. هلا انا من جهتي ما بمشي لك اياها، شوف الشباب. لك دقيقة، هذا منين جاب الوردة؟ ايش هالسعر هذا؟ والله يا وائل انك فاجأتني. لا دقيقة يا جماعة، دقيقة نفهم ايش عم بيصير. وائل شايل وردة وهي شايلة مسدس، معناتها حب من طرف واحد أكيد. لا، من جميع الأطراف، الأطراف الأربعة. هلا معناتها حب من طرف واحد. إذا أنا هي شايلة مسدس لعمى، فعلا إن كيدهن عظيم، لكن تخبي المسدس يا لطيف. عيب عليك، استحي لك وائل يا لطيف. أعوذ بالله، أعوذ بالله. طاهر القلب نقي ذاكر لله المصطفى الصفي. ايه اتركها للمخلوقة، ايش صار لك؟ عيب عليك والله، تمثيل يا زلمة، ايش بك؟ ولا ما صدقت على الله ايمتى تجيك هالفرصة يا ملعون. منك كمشتك يا عيب الشوم عليك بس. لا هاي حرارة الحب والشوق معلم، بس ديروا بالكم ما تنحرقوا منا. عم شوي تاني رح نقول لكم ألف مبروك بالرفاه والبنين إن شاء الله، طولوا بالكم، مو هيك؟ هاي فتح وائل، أكيد خلصت لعبة الغميضة معلم. بس شو هالكحلة لك وائل؟ علي الحلال هيفاء وهبي ما بيطلع لها معك معلم. دهب انت خارق. هلا أهم شي لقاها وعطاها الوردة لباتمانة وخلصنا من هالشغلة. أهم شغلة إنه لقاها وعطاها الوردة. شال القناع بإيده كأني ما عجبته، كأني بطل. بس لسه من شوي كنت عم تقول من عرق شفافك سكرت وما بعرف شو. طيب ثبتنا على رأي، يا هيك يا هيك، خلينا نعرف ايش نشتغل. المهم ثبتنا هيك على شي رأي، خلينا نعرف ايش نخطط وايش نتكتك مشان نخلص الحلقة على خير. يا هيك يا هيك، ثبت. يلي عم يسأل عن ميمي وين اختفت، كيا لساتها هون نايمة، دقيقة افرجيكم اياها. لا لك قواصة يا زلمة، طول بالك، ليش استعجلت؟ هدي حالك. ايه ده؟ ايه ده؟ انا عملت ايه؟ انا عملت ايه والله العظيم؟ الله يصلحك، كنت خلي خط للرجعة يا زلمة، ليش لا تهور وتقوصى؟ طول بالك، كنت خبرني، كنت لميت لك اولاد الحارة كلياتهم وبعثت لك اياهم جاها معلم وصالحوكم ومشي حالكم. بس انت تهورت واستعجلت، حسبي الله ونعم الوكيل. سيدي هلا قوصتها ومشي الحال معلم، بتعرف برافو عليك، تغديت فيها قبل ما اتعشى فيك. نمري. ولهون بتكون خلصت الغنية. فعلا غنية موهوبة تستحق الدفن هي وصاحبها. من جهتي أنا ما فهمت الغنية من بدايتها لنهايتها، ما بعرف، بجوز العذر مني لأن الفيديو الكليب جذبني أكثر، تعرفوا انتو يعني، أكيد فهمتوا علي. خلاص المرة الجاي راح أحط التليفون عداني بس مشان أسمع الغنية. تكرم عيونك وائل. وبس اخواتي لهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا من لايك واشتراك. السلام عليكم.